السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما نقصكم حتى شي خير. عواشركم مباركة. هذه جلابه غنطرزو عليها فوق الرنده، هي ماشي رنده، هي سفيفه، ولكن حنا عاملينها كانها رنده. سقنا سفيفه بلاصة الرنده طرزنا عليها غرزه الحشو بالالوان، عملنا رشمه معينات. نتمنى يكون ضربه واضحة بيناتكم. الحرير كما العادة كنطرز انا بالحرير غالبا، قليل فيه كنطرز بالصبره، كنطرشي بها بزاف. كنعمل الحرير على 4، فاش كندخلو في اليبره كيكون على 8 باش كيجي، يعني باش كيجي غليظ شي شوية وما كيشبرش الوقت بزاف. الطريقة كتجي زوينة، وحتى الرشيمه جات خفيفة وزوينه، ما جاتش يعني شي حاجة مغايرة، شي حاجة زوينة بدله. تبعوا معايا للاخر، واللي بغات رشمه ولا هذا تقولها لي، طلبها مني في التعاليق، نزلها لها في المنتدى ان شاء الله. جميع الالوان بطريقة معينة، دخلنا فيها كنظن 4 الالوان، 3 4 الالوان دخلنا فيها، جات زوينة. هي كلها في الابيض، يعني ديك الالوان هما اللي جاو فتحوها. عملنا لها في الفتيحات، عملنا لها في الكمايم، عملنا لها في الطوقيره بحال هكا، جات خفيفة. عملنا لها حتى في القب باش فرقنا على اللوينات فيها. نتمنى تكون الطريقة واضحة وكيعجبكم الاعمال اللي كنقدمهم. ها هي ساليناها، جات زوينة، يعني الطريقة زوينة. هي في القب حتى هي.